صديقي البشري، مشتاقين. كل الألم اللي يصير بحياتك حرفيا هو هذا الشيء حيصير، شئت أم أبيت، بس المعاناة هو شيء أنت تختاره. وهاي سلسلة أشياء تعلمتها من كوكب الأرض. شوف، بلا مقدمات براقة الموضوع، احنا كنا نتألم، سواء ألم نفسي جاي من أثر فشل ورفض، أو سواء ألم جسدي إنه أنت وقعت وأذيت نفسك. أنت بس انتبه لي على المرحلة ورا هذا الألم، يا أما نقدر نحوله إلى درس نتعلم منه. أنت أكيد تعرف الجرح اللي ما يموتك يخليك أقوى. مثلا نتعلم نحط حدود، أو نتوقع توقعات أحسن، أو نفكر في الطريقة الأخرى لحل المشكلة، أو يا أما نبقى نتألم باختيارنا لبقية الحياة، وهذا ما يسموها بالمعاناة. فدائما تلقى جملة تقول suffering is choice. احنا نختار أن نحط قصص نقنع نفسنا بيها عم نبقى بهذا الألم، أو نقنع نفسنا أنه هذا الألم مستحيل يروح. على سبيل المثال من تنشوي بالطباخ، فأنت تختار شنو تتعلم من هذا الألم. يا أما تتعلم أنه تكون حذر أكثر بالمرة الجاية، أو تبتعد طول حياتك من شيء اسمه طباخ. وأنا وقعت بالطباخ.